السلام عليكم. بالصدفة طلع لي هذا الإعلان هذا عجيب وغريب، اللي في الصراحة فرحني وخلاني نكون فخورة بشباب المنطقة الشرقية. تبارك الله عليكم وتبارك الله على الوعي ديالكم انت واللعبة ديال شي بعضين في الحركة ديال Gen Z 212. شكون اللي دخل معاكم؟ شكون اللي دخل في هذه الحركة هذه باش تبدلت لها المطالب ديالها من التعليم، الصحه، العدالة الاجتماعيه، الى هضره اخرى ماشي ديالكم وما كانش من المطالب ديالكم. فلهذا انا كنشكركم وكنقول لكم برافو لكم، عرفتيو تحيدوا راسكم في الوقت المناسب. ها هو البلاغ للرأي العام المغربي من طرف الحركة Gen Z 212 ديال منطقة الشرق، وجدة، فيكيك، بركان، الناظور وبوعرفة.